كله على 5000 دينار. تريد تفتح مشروع وحاير؟ حلك يمي، تعال وياي. 10 حاويات هستوهن وصلا مباشرة من الصين، اكثر من 1000 موديل، شبابي نسائي اطفال. ابو علي افتح لي الكرتونه. موديلات مختلفة، قطع ما موجودة بكل العراق، سعر القطعة ب 5000 دينار. شوفوا لي ال quality، اجمل الاحذية الشتوية، شوفوا لي اياهن شلون ماركة و quality عالي. شوفوا لي جمال هذا البوت، هذه الاحذية البناتيه والولاديه. شوفوا لي هذا الحذاء الشبابي بيه 7 الوان وقياسات كاملة، احذية بها فخامة كلش عالية. هذا اللي تشوفوه نموذج بسيط من البضاعة الموجودة، بس ركزوا لي، كله على 5000 دينار، 1000 موديل غير هاي البضاعة الموجودة داخل الكراتين. ملاحظة، المبيعات فقط جملة، اصحاب المحلات والمشاريع هذه البضاعة لا تفوتكم، احجز بضاعتك من هسه. ملاحظة، موفرين خدمة التوصيل من زاخة للفو، فقط جملة وكميات. حفظوا هذا الفيديو حتى ما تنسون العنوان، عنوانهم كربلاء حول مستشفى الكفيل، مقابل عامود 1352، داخل فرع تاج مول، بهذا المكان موجودين.